السلام عليكم واهلا ومرحبا بكم متابعي قناه سولة النت في هذه الحلقه الجديده والحصريه. اتمنى ان تكونوا بتمام الصحه والعافيه وانتم تشاهدون هذه الحلقه. قبل ان نبدا هذه الحلقه اود ان اكون اول شخص من يبارك لكم عيد الاضحى المبارك. عيد مبارك سعيد وكل عام وانتم بالف خير. وإن شاء الله نكون عند حسن ظنكم. فحلقتنا لهذا اليوم كما لاحظتم في العنوان سوف نتطرق من خلالها إلى طريقة سوف تتمكنون من خلالها من الحصول على أصوات وكذلك أغاني يعني حصرية نوعا ما. هذه الأغاني هذا المواقع التي تعطيك مثل هذه الأغاني تكون مدفوعة، ولكن هذا الموقع الذي سوف أشرح لكم اليوم إن شاء الله هو موقع مجاني ويقدم لك صراحة أغاني وكذلك مؤثرات أغاني مؤثرات صوتية تستطيع أن تضعها في سواء الفيديوهات المضحكة الخاصة بك أو أي فيديوهات تريد، وهو موقع حصري. لذلك أتمنى أن تدعموني بالضغط على زر لايك للفيديو. كذلك هذا الموقع يعني يتوفر على يعني الأغاني التي يمكنك مثلا أن تقوم مثلا بوضع شرح مثل هذا الشرح التي أضعه أنا، وتضع يعني أغنية في الأسفل يعني مثل الانسترومنتال. كذلك أود أن أشكركم إخواني في الله على 1400 مشترك في القناة. شكرا لكم إخواني وأتمنى أن أكون عند حسن ظنكم. إذا الآن سوف نتوجه مباشرة لنشرح لكم هذا الموقع. فبطبيعة الحال سوف تجدون رابط هذا الموقع في الوصف أسفل هذا الفيديو. سوف أقوم بعمل ريفرش لهذه الصفحة وأعود إليكم. إذن إخواني في الله هذا هو الموقع الخاص بنا. اسم الموقع هو أوديو بلوكس. كما تلاحظون يتوفر على 3 أنواع من الأغاني، يتوفر على الميوزك والساوند إفكتس، كذلك يتوفر على اللوبس. وسوف نقوم بشرح موقع يعني نستمع إلى بعض من هذه الأغاني سواء من أغاني الميوزك والساوند إفكتس واللوبس. يعني الميوزك يتوفر يعني كما قلت لكم على الانسترومنتال والى ما غيره من تلك الاغاني. اما بالنسبه للساوند افكتس فيتوفر على جميع التاثيرات الصوتيه من مثل اصوات حيوانات ومثلا نقر الباب او المهم مثلا اشخاص يضحكون او شخص يبكي، كذلك اشخاص مثلا سعيدون او شخص مثلا حزين على هذا الشكل. مهم اصوات سوف تعجبكم للغايه. إذا الآن سوف نسمع بعض من هذه الأصوات. إذا إخواني في الله الآن سوف نستمع إلى بعض من هذه الأغاني الجديدة. سوف نسمع أولا الأغاني المتعلقة بالميوزك، ولكي تستطيع يعني رؤية جميع الأغاني المتعلقة بالميوزك كل ما عليك فقط الضغط على براوس ميوزك سيلكشن. بعد ذلك سوف يوجهك إلى صفحة أخرى سوف تجد فيها مجموعة من الأغاني الخاصة بالميوزك. الآن سوف نسمع مثلا من المقطع. آسف إن كان الصوت قليل. المهم الآن إخواني سوف نستمع مثلا إلى بعض الأغاني الموجودة في الساوند إفكتس أي التأثيرات الصوتية. سنسمع مثلا هذه الأغنية وهذا الصوت. ثانية واحدة الموجودة في هذا الصوت. كما تلاحظون هذا الصوت رائع للغاية. تستطيع وضعه مثلا في بداية مثلا انترو أو شيء من هذا القبيل، تستطيع وضع فيه يعني الصوت رائع للغاية. هذا مثل هذه الأصوات إذا أردتها كما قلت لكم فيجب عليك الدفع بعض المواقع يعني تضع مثل هذه الأصوات ويعني تضع يعني بأثمنها باهظة نوعا ما. وأخيرا سوف تجد هنا اللوبس كذلك يعني بأصوات جميلة. يعني مثل اللوبس سوف تجد فيه أصوات على هذا الشكل مثل هذه. وإذا أردت كذلك مثلا نوع معين من الأصوات كل ما فقط بالضغط على كاتيجوري مثلا ميوزك أو ساوند إفكتس أو اللوبس. مثلا ميوزك سوف تجدون مثلا كما قلت لكم أغاني حزينة ساد، أغاني سعيدة هابي كما تلاحظون. والساوند إفكتس تجد مثلا كما قلت لكم أصوات مثلا حيوانات مثل كلب مثلا، ثم الدور، الأبواب، إفكتس، كلوكس كما يعني والألارمز. كذلك تستطيع أن تجد الإيمج الصور، لكن نحن فقط نهتم بالصوت الأصوات في هذه الحلقة. كما قلت لكم أيضا إذا أردت مثلا المزيد من الأصوات عن طريق هذا الساوند إفكتس تستطيع فقط الضغط على براوز ساوند إفكتس. كذلك الأمر بالنسبة لللوبس. الآن سوف أريكم طريقة تحميل أي صوت أردته بالمجان. تستطيع كل ما عليك فقط والضغط على الصوت التي تريد. مثلا نحن سوف نقوم بتحميل هذا الصوت فقط على سبيل المثال. تقوم بالضغط عليه ضغطة واحدة. تضغط على الكلمة الخاصة به ثم تضغط على الديتايلز هذه هنا موجودة باللون البرتقالي هذه. تقوم بالضغط عليها ضغطة واحدة.
ثم تنتظر حتى تنبثق لك الصفحة أو المعلومات الخاصة بهذا الصوت. سوف أقوم بإيقاف الفيديو حتى يعمل ريفرش. إذا إخواني في الله، بعد الضغط على ديتايلز سوف تجد هنا جميع المعلومات الخاصة بهذا الصوت. تستطيع تحميلها كما تلاحظون هنا. هذه هي خانة التحميل داونلود ناو. تستطيع تحميلها بصيغة MP3 أو بصيغة الواف، بصيغة MP3 أو صيغة الواف. يعني هذه أما الصيغ التي موجودة هنا، وأنا أنصحك بصيغة الواف. أنا أفضل صيغة الواف لأنها نوعا ما إذا أردت تحميل تضغط فقط على واف وسوف يتم تحميل هذا الصوت يعني بشكل مجاني على حاسوبك. إذا إخواني في الله، نكون قد وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة. إذا عجبكم هذا الفيديو كالعادة لا تنسى دعمنا بالضغط على زر لايك، كذلك اشترك بقناتنا إذا كنت تشاهد لأول مرة حلقة من حلقاتنا، فهناك حلقات حصرية بانتظارك في عالم التقنية. اضغط على زر لايك وفعل اشتراك وفعل خاصية الجرس، حيث كل مرة ننشر فيديو جديد أو حصري سوف تتوصل به أنت الأول. كان معكم أخوكم عادل التاجر، إلى اللقاء في حلقة أخرى إن شاء الله.